ربي ما كاينش. انا كنآمن بالمسيح. ربي ما وهي كاينش. مصطار الوحيدة في المغرب اللي دارت أي حاجة باش تمشي للحبس وما مشاتش ليه. علاش في نظركم؟ واللي ما كيعرفوش بزاف ديال الناس اللي كيتابعوها واللي متابعين القضية هو أن هاد السيدة ذكية بزاف ومطورة، والفلوس اللي جمعات ما جاتش صدفة، لأن باش تجمع الملايين في هاد الوقت خاص تكون يا إما ذكي ولا شفار. عندها رصيد بنكي جد مهم، كذلك مداخيل شهرية اللي جد مهمة، كتفوق التوقعات. يعني بأن وصلت من خلال هذه المراحل اللي قلنا كلها مراحل غاده بالتدرج، وما كدوز من مرحله بمعنى بأن ما كانش خدامه بالعشوائيه، كدوز من مرحله كتمشي لمرحله اخرى. المرحله الاخيره اللي كانت ديالها هو هذاك الضرب ديال الابناء، العض ديالهم، تعنفهم بشتى الطرق. والاخيره ديالها اللي كانت بان حتى هذاك الابن حتى هو غادي يمشي باش غتستعملوا كوسيله لتسول حل الثلاجه، وري الناس باني ما عندي الله يهود. دارت كل شيء امام الكاميرا وخلف الكاميرا، تعرات، سبات الملك، ضربات ولادها، عنفاتهم نفسيا، سبات الذات الالهيه، وهي عارفه باللي هادشي اللي كدير غيجبد عليها النحل، خصوصا مع الجمعيات الوطنيه اللي ريتاج تم عرضها على الطب الشرعي، لقاو ان البنيته معرضه للعنف، عندها كدمات على مستوى الجسد ديالها، لقاو ان عندها كسور في الاسنان، لقاو ان عندها ضربات على مستوى الوجه وعلى مستوى الشفتين كلهم مجروحين. لان مع الجمعيات الوطنيه اللي دابا راهم محزمين ضد المؤثرين وضد التفاهه الالكترونيه. وكيف ما قلت لكم انها ذكيه، كانت باغا تجمع بزاف ديال الدواسه عليها، لانها عارفه هاد الجمعيات غيرفعوا عليها دعوه. وعلاش هي دارت هادشي باللي عارفه الجمعيات غيرفعوا عليها دعوه؟ لانها كانت دافعه اللجوء الانساني، وجمعات الدوسي ديالها كامل ومكمول، والشكايات ديال الجمعيات غيزيدوا يثبتوا على انها مضطهده في بلادها وام عازبه ما عندهاش الحقوق ديالها. وهذا الشيء كانت كتخرج به في المقاطع ديالها وكتقول على ان المغرب ما فيش الحقوق وما فيش القانون وما تعطاش لها حقها كأم عازبه وما عندهاش خدمه وما عندهاش فين تسكن. والخطه ديالها من الاول هي اللجوء الانساني، لان الحلم ديالها تخرج من المغرب باي طريقه شرعيه او غير شرعيه. وغتكونوا لاحظتوا التحول في الفيديوهات ديالها من الاول فاش يلاه بانت الى يومنا هذا. بدات الفيديوهات ديالها على القناه ديالها بالشطيح والعرا، وسمات راسها الراقصه وهيام. حبيبتي مسكن منين تمكن، سرق لي جمالي وانا قلبي امن. هادشي ما جابش لها بزاف الفلوس اللي كانت باغا، ولكن جاب ليها الشهرة وجاب ليها كليان في الدعارة. خدمات فيها واحد المدة وكانوا كيتواصلوا معها رجال بزاف داخل وخارج الوطن، وهاد الرجال منهم مشاهير في المغرب. كانت تخرج معهم، تتلاقى معهم، الليالي حمراء، يعني كانت تخدم معهم. ومنهم اللي واعدها بزاف ديال الحوايج. كاين اللي واعدها يدير لها اغنيه، باش نقول لكم من المشاهير ديال المغرب الناس اللي كيديروا الاستوديوهات وكيديروا الاغاني. وكاين اللي واعدها انها تمثل في شي فيلم من الاخراج ديالو. هنا غتكونوا فهمتوا شكون النوع ديال الرجال اللي كانوا كيتواصلوا بها. الوعود اللي وعدوا بها وهي مصدر كانت فقط انهم باش يوصلوا للهدف ديالهم، وكما كانت هي باغا اي حاجه كانت كتقبل اي حاجه، وكانت كتقولها في المقاطع ديالها. كانت تقول الرجال كلهم كذابين، ما كانش كتهضر على واحد ولا جوج، ولكن كانت كتهضر على واحد الفئه اللي كانوا كيضحكوا عليها ولا كانوا كيوهموها انها غتغني ولا غتمثل ولا غتوصل بعيد وغتولي نجمه سينمائيه، نجمه في الغناء. هادشي كامل كانوا وعود، وهاد الناس عارفين بلي ديك السيده ما غتوصل لا في الغناء لا في التمثيل. ولكن كانوا باغينها هي يدوزوا بها واحد شويه ديال الوقت، وكانوا كيعطيوها داكشي اللي باغا تسمع. غتولي مغنيه، غتولي ممثله، غتشهري، غديري الفلوس، غديري كذا وكذا. كانوا كيستغلوها وكيوصلوا للهدف ديالهم. والله يعاون الله يعاون. وهي كانت تخرج وكانت تقول هادشي، هي ما كانش كتسمي
الناس بسمياتهم، كانت تقول الرجال كلهم كذابين، لان يعني الناس اللي كذبوا عليها باش يوصلوا للنعاس معها وصلوا بهذيك الطريقه. من بعد قلبات من الراقصه هيام الهيام ستار، وبدات هنا التسول الالكتروني واللايفات، وعاونوني وانا ما عنديش، وثلاجتي خاويه، وولادي ما عندهم ما ياكلوا، الى اخره. من بعد تسول الكتروني حتى وصلت لهذا المحتوى الخامج اللي كان سبب في الاستدعاء ديالها للفرقه الوطنيه بتهم مختلفه. التهم الإهانة، التسول، إعطاء القدوة السيئة، العنف، إخلال العلني بالحياء والتشهير. بالنسبة لتهمة التسول، القانون المغربي ينص في الفصل 326 من مجموعة القانون الجنائي على أنه يعاقب بالحبس من شهر 1 إلى 6 أشهر من كانت لديه وسائل تعيش أو كان بوسعه الحصول عليها بالعمل أو بأية وسيلة مشروعة، ولكنه تعود التسول في أي مكان كان. في أي مكان كان هنا القانون يشمل التسول الإلكتروني. أما فيما يخص القدوة السيئة للأطفال والعنف ضد الأطفال، القانون المغربي كيقول من قام أحدهم بالاعتداء على الأطفال وبتعريض سلامتهم الجسدية والنفسية للخطر، في المادة 408 من القانون الجنائي العقوبة الحبسية من سنة إلى 3 سنوات. هنا هدرنا على تهمتين فقط، أما باقي التهم فهناك نصوص وبنود اللي غتخليها تدخل للحبس وتكون عبرة لباقي المؤثرين والمؤثرات اللي الدور ديالهم قادم لا محالة، لأن الجمعيات الحقوقية وجمعيات المحامون الشباب وعدوا المغاربة باش ينقيو وسائل التواصل الاجتماعي من الأوساخ. كان معكم بودكاست مغربي، وإلى قضية جديدة، أستودعكم الله.